السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم يحيى عصام في مقطع جديد وحلقة جديدة من لعبة ماينكرافت في سيرفر شوركر كرافت. شباب، اليوم يوم المنتظر، اليوم راح نبني البيت. الله شباب، شنو هاي؟ message. شباب، وهواي سألوني بذاك الفيديو، بذاك المقطع، بذاك المقطع قالوا لي التوتم وين. شباب، مو قاعد اطير بالترى ها شباب، وكان بالغلط اوقع. وخلنا هسه نسويهن. شباب، اليوم راح نبني بيت، هو اليوم المنتظر، بس lag lag مراطش. وين هياتهم؟ خل هسه ننام، نوخر المطر. أما اليوم نبني البيت ونشوف أرباح المحلات، لأن شباب مفلس، لأن هذني البلوكات أخذتهن من واحد كان بهاي، اشتريتهن بكسر بلوكات diamond يا شباب. كل يعني كانت عندي آخر ثلاث بلوكات وأخذت. هسه نروح نشوف أرباح ال firework. من قلت لكم بلكت كله مشتري، قلت لكم، لأن وقالوا لي هواي جمي من أعضاء السيرفر، قالوا لي عبي المحل مو نحتاج. قلت لهم هسه عبي، يعني معقولة هم فارغ فارغ؟ هو نفلش هذا. بسم الله. oh my god، oh my god شباب، stack و42. شباب، كل الكمية، يعني معقولة مبيوعة؟ فارغة والله. شباب، نجح المحل، نجح المحل شباب، صرت أغنى واحد بالسيرفر. شباب، اليوم راح نبني بيت وصرنا أغنياء. ثم شباب نعبي ال firework. يلا شباب، ونسيت اقول لكم قطعة الكاميرا. هذا المحل الجديد، واني جدا محتاجة الى درجة. شباب، محل الشركرات واحد بيش ب2 diamond، والله رخيص. اخذ لك فد 10، لا، هن قد 2، 4، 6، 7، 14 diamond. بس انا ما راح اخذهم كلهم، هم يريدون ضاء السيرفر. راح ادفع 10 diamond. ماكو للدفع، مو موجود للدفع، والله ماكو اي شي للدفع. هاي 10، هاي ناخذ 1، 2، 3، 4، 5. دفعنا 10. دحين الحين نقسم اللي هي أخ ما يقبل. شو نسوي بعد شباب؟ لا، اصبر، هاي جاهزة، هاي نقسمها. ها صار 2، 2، هاي واحدة. الطينة واحدة، اصبر لي، الطينة واحدة. وده يقول هيجي هيجي هيجي. احم احم. اوف، firework ما عندي. خلينا نروح نشتري خشب، نروح على القروي نشتري. ايش قد يحتاجون؟ ايش قد ندفع؟ هاي هوني ادفع بلوكة، لا، ادفع 10 diamond. لا، هو اصبر، ايش قد ادفع؟ اذا ادفع 10، 10 diamond ادفع. لا، اصبر، ايش سوي هناك؟ وش اسوي؟ نقص واحدة وهذه، وهنا هسه هم ندفعها، ناخذ 5 ستاكات من هذه. يلا واحد. ايش قد مجمع شباب؟ يعني الشباب ترى يعني يجمعون قدها قدها. هنا 2، 4، 5. ايش قد دفعت؟ 5 ستاكات ادفع. اصبر شباب، شو نسيت اني؟ اي مو 2، مو الواحد ب2 diamond. هذه هسه راح نروح للقرية نتخايض وياهم، ما طول جبنا شركرات، ومن هناك هم اسوي fire. والله crafting table بركة موجودة بالقرية. اخر حبة. انا بيها بيت حبس القروي. لا لا لا، خرب إلنا شباب، هاي ثاني مرة. وين وين؟ ما عندي شباب لا elytra ثانية ولا فشي. والله يرادي شباب روح لل end. ايش اروح؟ مو عندنا. اخ، شفتوا شباب؟ هاي لا، هاي لا. والله شباب، رح اخذ مالتي الغراض ورح اتقايض وارجع لكم لان شغلة مطولة. شباب، طلعنا النوب عاوزين خشب، واني دائما بس اشتري مال sugar cane، واحنا نحتاج اكثر. هذا النهاية مال sugar cane. احنا رح نحط مال اربع shulker ات لان هم يريدون الاعضاء هواي ترى. واحد، اثنين، ثلاثة، اربعة. شباب، اخذت واحد، اثنين، ثلاثة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10 stack ات نتفعله 10 ثانية. هيك نسوي يعني شباب، بس يعني الربح كل زين، يعني انت ب10 diamond شباب تجيك stack و42 او 44، لان وانا كنت ماخذ stack اتذكر. هسه خلي ننام. اي، خلينا ننام مالتنا الاغراض عمود نشتغل الصبح، بس ما عندنا firework شباب. يعني هوني لازم اخصص shulker كامل هلي هم. صحيح شباب، راح اخذ ثلاث stack ات ويصير مال shulker ويبقى نص stack. شو يصير؟ خلي يصير، اسوي بيه اي شباب. اوه، انتبه انتبه بس شباب شباب، lag lag، عندي lag لان iPad، عندي العب في ال iPad. بس يعني شباب بسوي وهاي واحد، اثنين، ثلاثة، ايش قد؟ 6 diamond، 6، اي 6 diamond. ادفعها، مو هنا تدفع. هاي 6 diamond، يلا روح. ابو الخشب صار غني من عندي. هاي يلا شباب، هسه اني له اروح للقرويين واسوي له خمس shulker ات، لان قلنا واحد هي لي، لان شباب يخلص بسرعة ال stack، وانا استخدم هواي firework لان اروح واجي. اما نعبي المحل ونبني ونبدي في بناء البيت. حلقة، لأن صار لي ثلاث حلقات، يعني هاي الثالثة وما ابني بيت. لح اتقايض مع القرويين واجيب ورق و compounder، وقلنا حطينا مو لا ينقفل القروي. يلا شباب، شباب، خلصت اخيرا، عبيتهم بال shulker ات. ليش ما اخذ لك stack؟ شباب، هذا ال shulker مالتي عبيته شباب، يعني الكمية يمكن تخلص الحلقة الجاية. وشباب، هاني قاعد اتعب بالتجميع مالتها شباب، يعني ترى مو سهلة ترى التجميع مالتها تاع القايضين القرويين. هاي اللي حاطها كلها بالمحل بتجيب ربح شباب، انا ما اقول لكم. أوخ. يلا شباب، خلينا نروح. هذني اكيد فارغات، بس هذني احتاجهن. هذني شنو؟ اختفى، اختفى الابيض، صار glitch والله. بس لا، راح بال hopper، هسه طلع. بسم الله. لا، هذا ناقص stack، اصبر لي. هذا مالتي، اي هذا ناقص. واي واحد، هاي اثنين، هاي ثلاثة، هاي اربع shulker ات ما عندهم بعد حد. لا اصبر، هذا بالعكس. اذا ما انباعن شباب هذني كلهن، شباب يحتاجون ويستخدمون، لان هم ويبنون بيوت ومحلات كثيرة كثيرة والله. الله شباب، يعني يبنون محل. هذا ال shulker شباب، واني محتاج ال shulker box كثير كثير، احتاج شباب shulker box، shulker box. اي شباب، هسه نروح نبني البيت. اصبر اصبر شباب، شباب اني راح بسويه وراح اسرع الفيديو، لان الفيديو هاي بين المحل واخذنا هاي، يعني اخذت وقت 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 كلش هواية. هسه ال firework يمكن احتاجه. نزل البلوكات بالاول، هسه ننزل الابيض وننزل هسه بس الابيض. شباب راح نسوي تسريع، يعني هو هاي السرعة 3 2. خلصت البيت كله. بس تعبت شباب كلش. باع باع باع، هذا كله بنيته كملته، هو هم تقريبا هو وهم كل شي ما بي ترى. اي شباب، خلصنا من القزاز وبس، لهنا انتهينا هذا الفيديو. لا تنسون تطقونا باحلى like واشتراك وانشروا اطول فيديو ماينكرافت سويته شباب. وبس، مع السلامة. لا تنسون ال like والاشتراك عمود نوصل 100,000 مشترك وناخذ الدرع الفضي. مع السلامة، اضغط like.